وارحم، اللهم اغفر له وارحم، اللهم اغفر له وارحم، اللهم عافه واعف عنه، اللهم عافه واعف عنه، اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عنه، اللهم اكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد، اللهم نور عليه قبره، اللهم نور عليه قبره، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعله في عليين مع الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين، اللهم اجعله في عليين مع الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين، اللهم ثبته عند السؤال، اللهم ثبته عند السؤال، اللهم ثبته عند السؤال، اللهم اجعل هذه الليلة أسعد لياليه يا رب العالمين، اللهم اجعل هذه الليلة أسعد لياليه يا رب العالمين، اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، اللهم أبدله